Station pasta تقدرون انتم تسوونه في البيت كامل وبأسهل طريقة. أول شيء طلبت من تطبيق تمور كل الشغلات اللي أحتاجها حق ال station: مقلة، مقسمات حق البهارات، طوس شفافة بلاستيك، صحون بلاستيك وقفاش. نسلق الباستا، أي نوع تحبون من الباستا تسلقونها، تحطونها بماي بارد وتصفونها وتحطونها بالعلب البلاستيك هذه. بعدها راح نحط الدياي والربيان بهذا الشكل بطوس اصغر بلاستيك. نحط الصلصه، صلصه الباستا الحمراء عندنا، بعدها كريمة الطبخ هم نحطها بالطوس الصغيرة بهذا الشكل. الخضار اي نوع تحبون، انا حطيت ماشروم وذره لان هذا الشيء اللي نحبه. بعدها بالمقسمات البلاستيك هذه اللي انتم شايفينها راح احط البهارات والاجبان. راح نحط الملح، الفلفل الاسود، الاوريجانو، واخر شيء عندنا جبنه البارميزان. وبالمقسم الثاني راح احط جبنه موتزاريلا، الثوم، واخر صوب راح احط البستو. سكرناهم، باقي بس ادوات الطبخ نحطهم في الماي عشان كذي يكون اسرع وانظف. وهذا ال station صار جاهز، ما اخذ مني وقت وجدا حلو وكيفنا عليه. اول شيء نسوي الباستا، نحط الثوم مع الزيت ونشوح الدياي مع الخضار، بعدها نحط الصوص اللي نحبه وننزل الباستا مع الاجبان، نحرك شوي وتتقدم عليكم بالف عافيه. ما ادري ليش احس الباستا اذا سويتها بال station تطلع الذ بالف مرة من لما نسويها بالمطبخ.